مبدعه، صباح صباح الخير. الخير على عيون كل العراقيين. الله يسلمك. طبعا انا يعني قضيتي قضية راي عام، قضية نصب واحتيال من محافظ بابل صادق مدلول السلطاني على اطفال الحلة وعلينا. بعام 2014 سوينا مهرجان للاطفال برعايته، خصص لكل مهرجان 1.5 مليون، يعني المجموع الكلي 3 ملايين، ومن 2014 لحد الان فلوسنا ما منطينا اياها. سوينا مهرجانين، المهرجان الاول بمناسبة يوم الطفل اليتيم، والمهرجان الثاني اسمه انا عراقي انا اقرا، لتشجيع الاطفال على القراءه، يعني حتى نخليهم يقرون اكثر. وزعنا لهم اكثر من 3000 ومجله كتاب مجانا حتى نعيد هبه للكتاب. من 2014 لحد الان الفلوس ما منطيني اياها المحافظ. نروح له يقول تعالوا اليوم، تعالوا باكر، تعالوا بعد اسبوع. اخر شيء ب 2015 رشحتني جمعية الامل على انه امثل العراق في فرنسا قبل يعني 70 دوله، من كل دولة اطفال يمثلون بلدهم. فرحت له للمحافظ قلت له انا ما اريد منك لا دعم ولا شيء، بس انطينا فلوسنا حتى اروح لفرنسا. بدل ما يدعمني، بدل ما يشجعني، قال لي تعالي باكر. رحت باكر وماكو بعد لحد ما انطانا فلوسنا. اجى السيد العبادي حتى ينقل الصلاحيات لمحافظة بابل، انا ما سكتت، قدرت اوصل له، حكيت له على الوضع الثقافي في بابل، وحكيت له على وضع الاطفال في بابل، وقلت له على قضيتي، قلت له هل يا ترى راح نقدر نبني محافظة ومحافظها يضحك على عقول الاطفال؟ رسالة والعبادي ما قدر يحلها. يعني قال شنو ردة فعله، ايش قال؟ اعطيته كل الاوليات وكل الاوراق الرسميه، قال له للمحافظ هذا توقيعك؟ قال له اي توقيعي. طبعا المحافظ كان موجود واقف وياه، قال له توقيعك؟ قال له اي توقيعي. قال له ليش ما منطيهم فلوس؟ قال له المالية ما منطتني. وحتى العبادي ما قدر يحلها. سؤال، اذا السيد حيدر العبادي ما قدر يحل مشكلة طفله صغيره، شلون راح يقدر يحل مشاكل الدولة كلها؟ ورسالة إلى صادق مدلول السلطاني، أتحداك على الهواء مباشرة بمناظرة تلفزيونية تقدر تثبت بها أنه أنت ساهمت في إصلاح الوضع الثقافي في بابل، وأنا راح أقدر أثبت لك، أنا راح أقدر أثبت لك أنه أنت رجعت محافظة بابل 50 سنة لورا، لأن ما بها لا مقر لاتحاد الأدباء، لا مركز ثقافي للطفل. ورسالة آخر شيء، رسالة إلى حاكم فاسد، أنت لا تشبهنا لا في الذوق ولا في العلم ولا في الحضارة، تاريخنا علم وموسيقى وأدب، وتاريخك جهل وخراب وفساد دمار. مهما كبرت فموطني أكبر، ومهما استطلت فنخلتي أطول، ومن ثمارك أعرفك، فاعطني انتصارا واحدا أو مجدا واحدا، فارحل إذن واكتب في دفتر ذكرياتك أن طفلة بعمر الورد تعلمت من أجدادها القدماء أن تقول لك هذه بلادي وأنت تحكمها، وليست بلادك ونحن نسكنها. شكرا شكرا. شو نقول للسيد صادق مدلول محافظ بابل؟ يا سيادة المحافظ، يعني انت من خليت اسمك برعاية هذا المهرجان، برعاية محافظ بابل، ما فكرت تعطيني فلوس قبلها؟ انه لا تخلي عنوان له، هي بس عناوين، بس عناوين. هاي اطفال تشتكي عليكم، اطفال. ثانية.